ياكم عبود ياكم وكل همه والله رضاكم، ياكم عبود ياكم وكل همه والله رضاكم، خلكم معاه برحلته ويا عسى قلبه فداكم. يا طيب يا طيب، لحظة لحظة لحظة. كل يوم قصة ومهمة والله ودوخنا هالمارد، يمكن نوصل للقمة ترى كل شي وارد. عشانكم عبود كان لف الكويت، ما خلى فيها شيء والله ولا بيت، كل شيء دشيت. شاف العجب والعجاب، شاف العجب والعجاب، اي والله كل شيء شفت، كل شيء. ما شفت شيء، ما شفت شيء. يا طيب طيب فيصل حبيبي، ما كلشت بروحي بالبرنامج، وينكم؟ تحت البحر فوق الجو، روح الوفرة يبطي، خلي القطوة تقولها مو ناقص الا البري. حقق لك كل اللي نفسك فيه يا عبود. اسمع الصقر فوق. فرحهم يا عبودكا. ان شاء الله قرأت في البرنامج انا. ما فيني قاعد عقل عقل. تعال تعال عقل يلا. خلصنا خلصنا. تضحك تضحك. يا طيب يا طيب يا طيب، هلا هلا يا طيب، يما يما يا طيب، العب العب. تقدر تقدر تحقق احلامك، والله تقدر، خليك صبور شوي، اصبر اصبر، وقلل كلامك. تقدر تقدر تحقق احلامك، تقدر تقدر، خليك صبور شوي، اصبر وقلل كلامك، وابتعد عن الثرثار. لوك لوك لوك، رافق الطيب تبلغ مرامك. يا طيب يا طيب يا طيب يا طيب، أدلي بالولاء يا عبودكا. لا تروح بعيد وخليك معانا، والله يحسب الشعب التلفزيون. كل يوم يتجدد لقانا، اقعد كل يوم تجابروني. يا حظكم انا قاعد تطلعوني، والله يا حظكم جاهزين انا انتم. ياكم عبودكا اللي هو انا شحمي ولحمي. سيب دول الخروف يا ابني. سيبنا. عارف المرجاب؟ شنو؟ المرجاب. المرقاب؟ ايوه عارفها. خاطفين فاشونيستا. فاشونيستا اللي هي الفاشونيستا. عرفتها ياكلونها. ايوه. عايزك تحررها، تخلصها منهم تماما. يلا بقى، عايزك تقولني بالولاء، واللي انت عايزه هعمله لك. طير طير. فاشونيستا فاشونيستا. اطربكم الحين بالحين شنو؟ قول. اطربكم سريع. الساحر ايش قال؟ ايش قال؟ فكنشته بالمرقاب خاطفينها ناس. اوف، بالمرقاب؟ بالمرقاب. بالكويت؟ يعني المرقاب بديرتك اكيد بالكويت. شوف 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 انا بعد امشي واقول لك. اي والله مش لازم تنقذها. تنقذها منين؟ من الناس اللي خاطفينها. تبي بازوكا شيء يا عمي انت ما تصك حالك انت نباطه شيء ما تبي؟ برده شيء ما مو خاطر. عبودكا عبودكا يا طيب الفكريشت الحين الحل عندكم. انا الحل عندي وانا ابو هندي. انا ما بسمع منك ولا شيء. قول. وين ما قال لك شيء بالحلم؟ يم اي زاوية جمعية شيء؟ والله تصدق ارجع انام يقول لي يمكن. قول. اسمع انا اقول لك. ابني علي بش. قول. انا اقول لك والله اسمع مني لو مرة واحدة بحياتك. تفضل. انا عندي ربع مافيا، ادق عليهم يساعدونك. لا حبيبي والله انا اقول اتوكل الله واروح المرقاب واللي فيها. بس خذ سلاح وياك. دير بالك. خذ شيء، سلح. خير. تسلح بالعلم. يلا يلا روح اكلع عبودك، اكله. ايوه صديق، انا في غني. حبيبي وي يا مدير، هذا يجي وجه جديد بعدين. ها ما في كويس. الله الله، لحظة لحظة تقريبا دقيقة حبيبي. يا الو. سلام بابا. سلام بابا. الو. I said سلام بابا. ايش تبي؟ جيب فلوس. يقلب بايك. يلا يجيب فلوس. يلا ولي يلا، لا يسوي تليفون مرة ثانية. انت يعرف ميعاد فاشينيستا صح؟ عبودكا انا يعرف انت في فلوس واجد، لازم تجيب فلوس سرعة عشان ياخذ ميعاد، لا يكلم بوليس عشان مشكل. شنو يبي انت؟ ميعاد الحين زين، بعد شوية ممكن مو زين، لازم تجيب عشان ما يسوي dead، يعرف؟ انت كلام هذا صدق هذا ولا خربوطه؟ انا يسوي location الحين حق تليفون مال انت، لازم بسرعة يجيب فلوس داك ال location. جيب ماي جيب ماي جيب ماي، غسل غسل. الو. شنو؟ 20 خطوة؟ لحظة، يمين ولا يمين ولا يسار؟ يسار. okay. شوف داخل. انت يعرف هذا ولا ما يعرف بقاله ورانا؟ ما يعرف؟ هذا انت ما يعرف هذا مكان؟ شوف وهران هذا انت ما يعرف؟ ما يعرف. طاق طاق يا تقلبها، طاق طاق تقلبها، يا عبوتة تقلبها، طاق طاق تقلبها، يا عبوتة تقلبها، طاق طاق. برا هذا مطعم هندي ما يصير يعني. انا ادري مطعم هندي حلاق ما يصير يعني. يلا برا سوي دعاية بابا. انا هذا لا ما يصير يعني. يجي نفرات وهات الدنيا اكل. لا ما يبي. يلا روح. شنو ما يبي؟ يلا روح. هذا نفر. شوف تعال كلام سوي مني وقف مني. انا نفرات هني هذا كله شوف شوف بابا. ها انت شوف، انت وقف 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 يا وقف. شو الاغنية اسمها هذه؟ انت ما تقولين لي احكي لك على شنو؟ وهالعفسه وهاللاي. ما ادري عبالهم بريتي جنده. بريتي جنده؟ بريتي جنده الممثلة الهندية، انت ما تدري. هنديه؟ فيصل تعال تعال حبيبي تعال. تعال. هذا منو هذا؟ هذا بريتي جندا. انا مو بريتي جنده، ايش فيكم؟ روحي بريتي، روحي روحي. والله طلعت هذا العقله. بريت شنو؟ بريتي جنده. انا والله لا ادش جوجل اشوف هذه بريتي جندا مالتك. ما تشبهني خلاص. اول مره يصير لي كذي. صارت خاطره. خلاص صح، يعني عرفتك وردت لهم؟ لا ايش فيك؟ انزل يا عبودكا قابل الناس، اتكلم معاهم وربحهم جوائز وضحكهم، وانا هعمل لك كل اللي نفسك فيه. احنا قلت لك انا ما ادخل صغار بس عشان ايتي، بس مو تفشلين وتخسرين. لا يمكن الوان. شنو؟ يمكن الوان. مسكره العين من الحين. شوف شو اسمك؟ ليان. زين فهمنا، شو اسمك؟ شو اسمك؟ هتيل. يا حياتي يا عتيل. ليان جاهزة؟ عيال ما تستحين على قاعد طول. أنا ما أطالع. أنت ما تطالع، أنت أكيد؟ أكيد. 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 متأكدة؟ متأكدة ما أطالع. كم هذا الرقم؟ 1. شلون؟ هذا كم الرقم؟ ما طالع. ها؟ ما طالع. هذا كم بسرعة؟ 2. هذا 2؟ إيه. والله ما أدري. كم هذا؟ كم؟ 1 هذا ها؟ زين هذا كم؟ هذا؟ كم هذا؟ الحين أنا كم بيدي مسوي؟ 5. okay ما تشوف. زين بطلي حلقك. قولي اه. ام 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 اه. ها شنو هذا؟ كنافة؟ لا. مكبوس؟ لا. كاتشب؟ لا. ها؟ بنتو. بيمتو؟ بيمتو؟ بطلي. هذا بيمتو؟ خسرت خلاص، روحي ما نبيك، روحي. ويس ويس ما نبيك. ويس ويس. نشوف. تعالي يا حبيبي، اكيد ما قاعد تشوفين؟ اكيد. هذه قصة حلقة بروحها. اكيد؟ اكيد. بطلي شوفيني بسرعة وسكي عيونك. 1 2 3. يلا وخري وخري خلاص وخري، بس سكي عيونك، انا اثق فيك ان انت ما راح تطالعين. بس اللي احنا ما نحب الكذابين صح؟ اللي ما يشوف يقول انا ما اشوف. الحين انت ما تشوفين ولا شيء صح؟ كم هذا؟ 4. 4؟ زين. هذا كم؟ 2. 2. زين. قولي آ. أم أم. شيلوا هذا، شيلوا شيلوا، ابي تبطل عيونها. انكد. انا هم يشيلون. يلا بس خلاص بطل عيونك بس. بس شنو اللي كليتي؟ اكل. الله سبحانك ربي. اكل ها؟ إيه؟ شنو هو؟ شيء ياكلونه الصبح. بيض. بيض؟ انت كليتي بيض توك؟ قولي شنو كليتي؟ بطلي عيونك خلاص، بطلي عيونك. شنو كليتي؟ ما يقولون. الغشاش راح بوكسكم. قولي بسرعة. ما أعرف. بطاط؟ أكيد. أكيد. بطاط. يا ربع صفقونا ترى يا باي. تبين هذا ولا تبين هذا؟ أي واحد تبين؟ هذا احسن من الاوراق صح؟ خلي اوراقي ولا خليهم. انت نقي اي واحد تبين، هذا ولا هذا؟ هذا ها؟ حتى روحي حق امك وهذه تسوي تودي تسوي دروسك زين؟ ما كيفك يعني خلاص انت تحقيق مشكلة هذا. وهذا تروحين بيتكم، متى عيد ميلادك؟ باكر. باكر؟ كيفه ادري انا انه كيفه. تجيبونهم البيت يسوون لك حفلة ويسوون لك اغاني ويجيبون لك هذا بارني، عرفتي؟ يلا روحي ما لم منك شيء. يلا. شنو؟ وفيلم هندي، كنا فيلم هندي. وبطقك بوكساتهم لوحة قدام وخاطفين الفاكنشتا يا الطيب، والفاكنشتا ما اقدر اخليها بروحها، وحاطينها تحت هالمقله، دق لهم وزاني جماله خرابها وتونسهم شوي، وانا شوي شوي اتغافل لين طلعتها اللي اختفيت. طبعا انا لويتي لويا، يا حبيبي تعال، يا حبيبي تعال سوي هذا فيلم، انا ابي اسوي فيلم. هذا صديق مال انا، هذا يسوي زمان انا ما يشوف. الحين احنا بنعامل فيك هذا ولا بال Google Map ندور وينه. انه يوم خلصت الحلقة يومين ضرب هذا، ما مثلنا يومين.